يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا لطيف يا الله، يا مالك يا الله، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا لطيف يا الله، يا مالك يا الله، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا لطيف يا الله، يا مالك يا الله، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا لطيف يا الله، يا مالك يا الله، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا لطيف يا الله، يا مالك يا الله، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا لطيف يا الله، يا مالك يا الله، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا لطيف يا الله، يا مالك يا الله، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا لطيف يا الله، يا مالك يا الله، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا لطيف يا الله، يا مالك يا الله، يا حي يا قيوم، برحمتك
برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك استغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا لطيف يا الله يا مالك يا الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث